من أسعار البنزين لأسعار السيارات، بلشت أزمة النقل بلبنان. ما بيتحمل الانهيار المالي وحده مسؤولية هالكارثة. في كمان السياسات اللي اتبعت عبر السنين واللي خلت السيارة الخاصة وسيلة شبه وحيدة للتنقل. بيبلغ عدد السيارات الخاصة بلبنان 307 سيارات لكل 1000 مقيم. بتبين ضخامة هالرقم بس نقارنه بالمتوسط العالمي اللي بيبلغ 182 سيارة. من التسعينات توسعت المصارف بمنح القروض لشراء السيارات. بالمقابل غاب التمويل لتعزيز النقل العام، وركزت الدولة على الاستثمار بالبنية التحتية المخصصة للسيارات الخاصة، مثل توسيع الأوتوسترادات والطرقات، وباقي النقل المشترك بإيد مافيات محلية. حتى لما قدمت حكومة الحريري مشاريع على مؤتمر سادر، بقى التوجه نفسه إهمال النقل العام وطلب المزيد من الأموال لتوسيع شبكة الطرقات لتحفيز النقل الخاص. مثل كل السياسات السابقة، بطل هالنموذج قابل للاستثمار لثلاث أسباب. أولاً، ثمن السيارات. سنة 2019 بلغ عدد السيارات الجديدة اللي استوردها لبنان 21991 سيارة. سنة 2020 انخفض الرقم ل 6152 سيارة. بأول شهرين من السنة الحالية ما تجاوزت عدد السيارات الجديدة اللي اشتريها اللبنانيين مستوى 62 سيارة، بالمقارنة مع 1876 سيارات بنفس الوقت من سنة الماضي. هالانخفاض الكبير بعدد السيارات المستوردة مش مستغرب، لأنه تراجعت القدرة الشرائية للناس وتوقفت المصارف عن منح القروض. حالياً عم تعبي تجارة السيارات المستعملة محلياً جزء من هالفراغ، بس المشكلة رح تكبر تدريجياً مع استهلاك السيارات المتداولة. يعني كمان معارض السيارات عم ينفذ من عندهم المنتجات ليبيعوها للناس، لأنه كمان هن مش قادرين يستوردوا سيارات. ثانياً، ثمن المحروقات. عم بيرتفع سعر البنزين والمازوت أسبوعياً رغم استمرار سياسة الدعم للمحروقات. صحيح أنه مصرف لبنان بيدعم 90% من ثمن المحروقات اللي بنستوردها، بس بيبقى على المستورد يأمن 10% الباقية من السوق السوداء، وهالنسبة الصغيرة عم بتزيد كلفتها بشكل كبير على المستورد نتيجة ارتفاع سعر الدولار. حالياً سعر الصرف الفعلي بالسوق السوداء أعلى بحوالي 9 مرات من سعر الصرف الرسمي، يعني 10% صارت كلفتها الفعلية قد كلفة 90% يلي بيبيعها مصرف لبنان على سعر 1507 للمستوردين. السبب الثاني لارتفاع سعر البنزين هو ارتفاع أسعار النفط عالمياً بسبب تزايد الطلب عليه بعد تراجع أزمة كورونا وإعادة فتح الأسواق من جديد. مع رفع الدعم تدريجياً بالمرحلة الجاية، رح يضطر المستورد يأمن 100% من الدولارات المطلوبة بسعر السوق. رح ترتفع الأسعار بشكل أكبر بكتير وتأثر على كلفة النقل بالسيارات الخاصة، بس كمان على كلفة التاكسي والفان وكل وسائل النقل المشترك. رغم ارتفاع الأسعار بعد أزمة البنزين والمازوت بأول الطريق. ثالثاً، كلفة الصيانة. ما بينطبق تراجع القدرة الشرائية على سوق السيارات بس، بينطبق كمان على القدرة على تأمين الصيانة، مثل تغيير الدوليب والزيت وقطع الغيار، وهيدي كلها مستوردة وسعرها بالدولار. رح تصير السيارة قريباً عبء على أصحابها، والأخطر إنه الحوادث على الطرقات رح تزيد نتيجة التوفير بمستلزمات السلامة. ساهمت السياسات السابقة لقطاع النقل بزيادة التفاوت الاجتماعي بين الناس اللي قادرة تشتري سيارات للتنقل وزيادة فرصها بالعمل والتعليم، والناس اللي ما عندها الإمكانيات. اليوم عم بيكبر التفاوت ويتحول لأزمة نقل كبيرة بتطال الأكترية الساحقة من المقيمين.